عسلامة ومرحبا بكم في حلقة جديدة من البودكاست متاعنا ذا كوفي شو. معكم كالعادة من قدام الميكرو بديس الزرماتي ورحاب اللجمي في حلقة جديدة، حكاية جديدة مع انفيتي جديد. في حلقة اليوم اخترنا أن نحكيه على المستقبل، et plus précisément مستقبل الإنسانية في الفضاء. نسمعوا في ليزيتود اللي قاعدة تصير، نسمعوا في الناس اللي قاعدة تخدم على الفيزيون والبروجي هذا. مش يحكيوا فقط على استكشاف الفضاء، ما يحكيوا زاد على إمكانية كبيرة أنه في المستقبل يمكن ثم فرص أنه الفضاء يمكن يعاون في حل مشاكل كبيرة في كوكب الأرض. هذا كله أكثر باش نحكيو فيه مع ضيفتنا لليوم. اختاروها باش تكون أول رائدة فضاء تونسية، وكانت ضمن قائمة أفضل مختصين في المجال الفضاء في القارة الإفريقية. قاعدة تخدم على بروجي ياسر انتريسون، والفيزيون نتاعها للمستقبل نجموا نستفادوا منها برشا. هي اللي حلمت وهي صغيرة باش تكون تخدم في المجال هذا، وعملت كل شيء باش تحقق حلمتها. نحكيو على ضيفتنا لليوم رانيا توكابري. مرحبا بك، ميرسي انفينيمون على قبول الدعوة باش تكون حاضرة معنا اليوم. ميرسي بديس، ميرسي pour l'invitation. ميرسي عايشك، مرحبا بك. حسيلو فرحانين برشا اللي انت معنا اليوم. انا بيرسونيلمون ملي انا صغيره كنت نحلم باش نكون استرونوت. العباد كل تسالني شنو تحب تولي استرونوت. دايوغ هذيك من الحاجات اللي خلتني نلوج عليك في اللينكدين، ومن خلتني نلقى انه البروفيل نتاعك ياسر انتريسون. وتوا باش نتعداو ونحكيو على الفورماسيون تاعك، وين قريت، شكون رانيا، شنو قرات وشنو اللي خلاها اليوم توصل للبلاصه هذه. وقبل ما ندخلوا في الموند بروفيسيونيل بيان سور، نحبوا نعرفوا انت كيفاش دخلت في الثنيه هذه، وين بديت على الاول بالكل. منو بالكل بديت كما قلت انت، حلمنا الكل باش نكونوا ديزاسترونات، باش نخدموا في مجال الفضاء. لكن تعرف انت في تونس ما عندناش ياسر السبيساليتي هذه، وتوت فاسون هي سي ان دومين مازال جديد علينا، عنده بريسك 50 سنه من اللي بدا. بديت tout simplement بديت الحكايه بحلمها. دونك جي ريفي داتر استرونوت والا دو بوسي في الدومين تاع سبيسيال. on a dans la famille شكون ديجا خدم في الدومين هذايا. donc c'était la personne qui m'a inspiré le plus باش بعد c'était حاجه قريبت لي، معناتها حسيتها حاجه que je peux réellement faire. donc معناتها حاولت نخدم ولا نعمل حاجه، نقرا حاجه كي proche لمجال الفضاء. يعني مثلا au lieu d'être réellement astronaute, on peut construire le spacecraft اللي باش يطلعوا فيه les astronautes. بديت قريت، عملت بيلوت تونس، بيلوت نستير وبيلوت أريانا. بعد عملت لينسات، خديت دبلوم d'ingénieur من لينسات 2015. Mon premier projet de fin d'études, c'était un CubeSat, un mini-satellite. C'était le premier pas vers le spatial. ومن بعد كملت 3 autres masters. عملت في السيستم embarqué، في التيليكوميونيكاسيون satellitaire وفي الكمبيوتر ساينس. C'était pour les applications spatiales aussi. دونك خديتهم في فرنسا، في ألمانيا، وفي ستيتس. توا قاعدة في PhD. Bon, mais le sujet, c'est un peu flexible, mais c'était à la base, c'est de construire la nouvelle génération d'ordinateurs de bord pour les longues missions. Et mon idée, c'est d'avoir vraiment une simulation d'un cerveau humain sur les ordinateurs de bord, une révolution, j'espère. C'est très intéressant. Voilà, donc خدمت على pour le moment 6 satellites. Bon, le 7e نخدم في توا، وavec le projet اللي déjà قاعدين نعملوا في توا اللي حكي عليه بديس. donc c'est le projet le retour à la lune. Donc on a déjà commencé les préparations, donc on peut pas le faire du jour au lendemain. donc لازم une longue préparation de 15 سنين باش نبداو réellement. on peut parler réellement d'une, si je peux utiliser le terme colonisation, une peaceful way. C'est la colonisation de la Lune et de Mars وكل شيء. معناتها كي نحكيو توا على الموند بروفيسيونيل نتاع رانيا، نحكيو على البي اتش دي ونحكيو على لي بروجي اللي تعملت فيهم ان باراليل. هكايا ولا؟ Voilà, donc il y a plusieurs projets et c'est ça en fait. En fin de compte نحب نقول اللي il n'y a pas que ça, il n'y a pas que الخدمة اللي ورا البيسي. ما فماش كان القراية اللي تخدمها من 8 من 9 ل 5. لازمك تكون عندك ايدي جلوبال على اللي صاير في الدومين نتاعك، مش كان حتى لو سبيسيال. خاطر معناتها بوفوار ريالمون انك تفك بلاصتك ولا on te nomme la personne spécialiste في الحكاية هذيك. لازمك برشا خدمة وحدك، برشا خدمه تكنيك، برشا خدمه على سوفت سكيلز، برشا خدمه نتاع كوميونيكاسيون. لازم تكون اجور، لازمك تضحي زاده. تنجم تعب، tu peux passer des week-ends عادي على الاخر في اللابوراتوار، تخدم من 8 ل 8 etc. donc
سي هي حكايه غرام كان مغروم بيان سور باش نجم اكزاكتومون في البوان هذا بالذات باش نرجعوا من بعد نحكيو اون ديتاي على المشاريع والفيزيون ومن بعد وشنو وين نجموا نوصلوا. مهم برشا اني نوقف في المحطه هذه، نوقف في البوان هذا. انت بالضبط توا حكيت هزيتنا للتوبيك اللي باش نحكيو فيه توا اللي هو الغرام لا باسيون. انت توا برشا مرات حسيت في حديثك فما برشا غرام وتحكي على الحاجه اللي تعمل فيها برشا غرام. نحب نتوقف على زوز حاجات مهمه برشا، الحلمه ريف دان كوتي وفي مرحله اخرى زاد الغرام. نتصور مهم برشا انه الناس اللي تسمع فينا والاودينس اللي تتبع فينا اليوم أن نعرفوا بالضبط شنو هما لي زافونتاج كي نعملوا حاجه بغرام، شنو تزيدنا كي نعملوا حاجه واحنا نحبوها واحنا مغرومين بها. كيل سون لي زافونتاج تاع الحاجه اللي نعملوا فيها؟ باهي، اول حاجه لازم تعرفوا باش توصل اي ستيب حتى شيء ما باش يوصل باش يجيك بالسهل. باهي، le domaine du spatial, mon domaine, c'est un domaine qui est très difficile. عرجال وعنسى. فإيماجين un domaine qui معناتها توا مثلا في اللابوراتوار اللي نخدم فيه 50 رجل وأنا وطفلة أخرى كهو. Donc إيماجين في domaine في حتى فيوش نساء و في une dominance masculine déjà très compliquée، فيها برشا concentration، فيها برشا معناتها حتى les projets وحتى les postes les positions ils sont rares. Donc انتي كيفاش comment réellement prendre فك بلاستيك c'est ça le truc. راهو باش يتسكر في وجهك برشا بيبان وباش يقولوا لك لا برشا مرات وباش يرجعوك برشا مرات باش يقول لك ما تفهم حتى شيء برشا مرات وباش يعطوا لك الماء في كيبك برشا مرات باش يقولوا لك بلاستيك برشا مرات. et donc الغرام c'est ça qui te booste. هذه الحاجه اللي تخليك كل يوم تقول لا باش نكمل لا باش نوصل. ويمكن زاد لهنا نربطوا الغرام اكثر زاد باللا بيرسيفيرونس، معناتها تبدا مغروم تكبش باللا بيرسيفيرونس. لا بيرسيفيرونس هي à mon avis تجيب الغرام. tu peux pas être persévérant انت ما تحبش الحاجه اللي تعمل فيها، ما عندكش اوبجيكتيف كلير، ما عندكش حلم ولا ما عندكش حاجه تقاومك كل يوم باش تقوم تخدم معناها كلكو سوا اللي صاير لك ولا اللي عملوا لك ولا نابورت. المهم ممكن اترافيغ ليكسبيريونس نتاعك توا حتى حكينا توا حتى على البيرسيفيرونس. مهم انه الناس اللي تسمع فينا يمكن يسالوا كيفاش نعرف غرامي، وين نجم نلقاه الغرام نتاعي. يمكن انت توا نحكيو على السورس دانسبيراسيون تاعك جاتك فاميليال وكل باهي. بالنسبه للانسان ما جاتوش الشانس دي، وين ينجم يلقاه غرام؟ بارتو، لازمك تسمع بارتو، لازمك تشوف كل شيء. مش نحكي كان حتى على سيونس ولا تكنيكمون حتى ارتستيكمون ولا حاجه. دونك لازمك تكون عندك، لازمك تشوف كل شيء. لازمك تبدا عندك une culture générale ساعه تعرف دو كوا يساجي. شنو مثلا باغ اكزومبل انا بدي مغرومه بالفيولون بالموسيقى، دونك حتى هذه حتى حد نقل عليها. مي جي ريالمون اسيي de voir plusieurs instruments. j'étais nulle في برشا حاجات وبعد je me suis rendu compte اللي voilà نحب الانسترومون هذا. donc il faut réellement tout essayer وتدور روحك بناس تقدم وتحب تقدم qui peuvent t'inspirer. خاطر هذا c'est très important. هذه مهمه على الاخر، خاطر هذه معناتها توصل مثلا ليفل معين تقول سي بون هاني وصلت، بعد تخرج تتفرج تشوف الناس كومون ils continuent à avancer malgré tout. معناتها تلقى عبد ديجا وصل استرونوت وباقي مازال يكمل يقرا وباقي مازال يفي دي ريشيرش ودي بروجي معناتها يعمل كيف. لأن تدخل الكوريوزيتي نتاع الانسان، معناتها الفضول انه الانسان ديما يحب يقدم. لا كوريوزيتي اوتر شوز. بصراحه جي ان افونتاج ما نعرفش كان تعرفوا على البيلوت كيفاش، مي ليسي بيلوت بون جيسبر اللي تكون اون اي تو لي دو معناتها ليسي بيلوت. ليسي بيلوت تعلمك بون لا كونكورونس مي لا بون كونكورونس. معناتها ترى عباد الكل نفس النيفو. دونك العباد تشوف لي جون كومون يبوز كيفاش معناتها شادين صحيح ويقراو وكل شيء. دونك تحفزك انت بيدك تولي تقدم. دونك l'environnement هذاك ديجا عشت فيه حياتي الكل. دونك سيتي بور موا حاجه اكسيتانت معناها مش ستريسونت. ديجا هذايا البوان كومون بين لي انفيتي نتاعنا الكل. هذه اكثر حاجه العباد الكل تقولها كي تجي في البودكاست، l'entourage. l'entourage c'est très important انه يكون عندك انتوراج قوي. نتصور في كل قصه نجاح انت تبارك الله رانيا معناتها في عمر هذا وصلت حققت الحاجات هذوما الكل، سي با فاسيل. نتصور هو من حديثك ديجا تفهم لا كيوريوزيتي لا بيرسيفيرونس لونتوراج اللي يبدا داير بيك. تصور هذوكم يقصروا لك ثنيه خاطر يعطيوك ديما سوف الماء اكثر ما انت باش تقدم في الحاجات اللي تعملهم. يمكن نحب نلخص الشابيتر الصغرون هذا نتاعنا اللي حكينا فيه على الحلمه اللي اصبحت حقيقه معناتها وكيفاش كبشت في حلمتك باش توصل، خاطر سي با فاسيل زاده.
فما ناس تحلم من بعد في وسط الطريق ينجموا يقولوا لا سي با رياليزابل ماهوش ممكن ما نجمش ولا ما عنديش امكانيات نكمل. برافو اللي كبشت في حلمتك في وقت اللي سي با فاسيل انك توصل تخدم انت في الدومين هذاك سورتو كمراه تونسيه. يمكن نحب نلخص لهنا باش نسرك على لي زوتي ولا لي كاليتي تو اللي حكينا فيهم كل ما كان نقولوهم bullet points معناتها نقولوا 1 2 3 4 شنو هما لي كاليتي نيسيسير في انسان باش يحقق الحلم نتاعو. اولا لازم تكون عندك غرام بحاجه، لازمك خاطر هذيك اللي باش يخليك تكمل للاخر، خاطر معناتها باش تبدا تخدم حاجه وتوقف في شطر ثانيه وانت ماكش مغروم بها، دونك سي نورمال باش تو vas laisser tomber وتتعدى. دونك الغرام اول حاجه. دوزيامون لا بيرسيفيرونس، ما لازمكش تسلم ولا تقول سي بون مش ليا انا وكل، دونك لازمك et tu dois essayer de changer les ways معناتها tu dois essayer de changer la manière بطريقه intelligente شويه، معناتها مش تبقى تعاود في نفس الحكايه وتقعد يفيل مرات اخرين. troisièmement l'entourage، العباد اللي تخليك تقدم وكي تو موتيف اوسي، ما تستناش زاد العباد باش تقوم تصفق لك وتقول لك يعطيك الصحه، معناها حتى كان باللي باش توصل باللي باش تعمل شي قديم العباد تقول لك لي سي با اسي وكل شيء. فرانشمون سي مون بير بابا هو السبب يعني باللي نعمل باللي نوصل نو عليه عادي. فو افونسي فو كونتينيو، دونك فو افوار ريالمون دي جون كوم سا في حياتك تخليك ديما تقدم قدام، معناها مش تاخذ تفرسيك ديما باش تقدم. اكزاكتومون سا سي امبورطون. و فينالمون لازمك تحط لي زوبجيكتيف واضحين قدامك، تعرف روحك وين ماشي، تشوف خاطر لي فاكتور يتبادلوا كل يوم، فما دي مانيير كل يوم ما يطلعوا، دونك لازم تكون اجور، لازمك تشوف تكون عندك ايدي جلوبال على اللي صاير في الدنيا الكل، دونك لازمكش تقعد في الكوان نتاعك، تكون كوريو برشا. فوالا خبرتي لي ولا حكيت لنا رانيا زاد على الباركور نتاعك، قلت لنا كيفاش مشيت لبرشا بلايص، معناتها مشيت لامريكا مشيت لالمانيا، دونك سيغمون راك عشت في دي كولتور مختلفين واللي هي حاجه ماهيش سهله، معناتها لازمك تتاقلم معاهم. وقلت لنا زاد انه الدومين نتاعك واللي هي حاجه معناتها معروفه ما فيهش برشا نساء، سورتو انت معناتها مراه وتونسيه وماكش في بلادك وكل شيء. كنت تحكي لنا على لي تشالنج هكا حاجات هكا اكسبليسيت شويه اللي نجموا يحفزوا العباد اللي يتعداو بنفس الحاجات هذوك ميم سي مش في نفس الدومين. ميرسي بور لا كيستيون، خاطر هذه حاجه مهمه ياسر. باهي ميز ابار اللي نعمل فيه تكنيكمون داخله في بليزيور اورغانيزاسيون، دي اورغانيزاسيون نحاول انها تكون حاجه تزيدني. ce sont des ONG qui sont عندنا مش n'importe quelle organisation تعمل في حاجات ordinaire je dirais تدخل فيها. دونك انا مثلا داخله في الاورغانيزاسيون ناسيونز اوني، دونك مانيش ناخذ ملو بالكل، ما خديتش حتى افونتاج لا فينانسي لا تكنيك لا حتى شيء، دونك اللي بديتو الكل بديتو عملته وحدي، يعني جو سوي انفستي وقررت قلت سي بون الاورغانيزاسيون دي سا مو راجوتي حاجه، دونك جو سوي انفستي بديت نخدم معاهم وكل شيء. وبعد بيان انتوندو كي يشوفوك عندك انفوت عندك فالور اجوتي، دونك اون تابيل و اون تو كونسيدير از اكسبرت ولا از ديليغيت. باش نرجع لا كيسيون تاع رحاب. الفكره سي اول حاجه فو ريسبكتي الخدمه نتاعك و il faut se respecter، معناتها كي راو اللي انت عندك تاش معينه تعملها معناتها perfectly وتخدمها بالوقت و tu respectes العباد اللي دايرين بيك et tu te respectes، راهو ما تصيرلك حتى مشكله et on va t'encourager، on va te donner le boost باش تقدم زاده. دونك لو فات اللي انت باش تقوم تبكلي ولا تجي مأخر ولا je sais pas تعمل مشاكل ولا ne pas être sérieux، ne pas être sérieux، لا سامحوني لي كومبلكس نتاعك هاني دمين هاني نوار هاني افريقي، نو ما لازمكش تفكر هكاك، لازمك تفكر معناها كلكو سوا لي بريجوجي ولا حدا لازمك تنحيه من مخك، لازمك tu te fixes un objectif و tu t'en fous من اللي تقال دايرين بيك. surtout avec les femmes. donc المشكل مع النساء سي كو ديما ملوب الكل مع المراه بون الدنيا الكل هذيا ما يعطيوهاش حقها كيما الراجل، معناتها المراه تخدم خدمه والراجل يخدم خدمه يراجعوا على المراه، سورتو تبدا معناتها صغيره وما عندهاش اكسبيريونس وكل شيء، دونك ديما يثبتوا معاها. دونك صراحه خديتها بالكوتي بوزيتيف، دونك ما تقلقتش. بان سيغتانمون فما عباد ريسبكتفول شويه يصيروا يقلقوك يعطيوك دي كومبليمون مش في بلاصتهم،
حاسيلو مي عادي دونك tu تحاول انك ça fait partie من الباركور ومن لي ديفيكولتي اللي تنجم تواجههم exactement تولي تفهم tu essaies d'apprendre كيفاش تتعامل مع الناس c'est ça le soft skill معناها تشوف عبد تفهم comment il est tu essaies de comprendre شنو اللي يوقفوا شنو اللي فهمت معناتها donc il faut essayer réellement de s'adapter il faut s'adapter مع الناس اللي دايرين بيه bien sûr ou aussi il faut s'entourer avec des femmes fortes خاطر هذوك هما باش يخليوك تقدم زاده انا j'avais de la chance il y avait des femmes تبارك الله عليهم il y avait des repères في حياتي Simonetta Di Pippo dit c'est الهاد نتاع Nations Unies for Outer Space Office of Outer Space une femme très forte il y avait la dame qui était directrice نتاع German Space Agency c'est une femme بالحق هي réellement m'a donné le courage باش نقدم في الدومين نتاعي elle m'a aidé على الاخر بصراحه donc il y avait des idoles في حياتي donc هما اللي خلوني j'insiste شد الصيح نقدم quel que soit les difficultés les challenges as a woman معناتها as a woman كيما امراه وافريقيه وعربيه بارفي خاطر حتى في لي زيبيزود اللي فاتوا كنا حكينا كانت عندنا حتى حلقه معناتها كامله بدو شابيتر معناتها حكينا فيها على التونيجن ومن امباورمنت معناتها كيفاش النساء لازم معناتها يكونوا يخفوا بعضهم يحطوا دي زيدور معناتها قدامهم اللي ينجموا مش كان دي زيدور لازم النوسيون تاع women support women تكون موجوده اكثر معناتها يحسوا بها النساء اكثر دونك كيما قلت انت لو فات انه لي زيدور نتاعك ولا العباد اللي هكا عاونوك في الخدمه وكل كانوا نساء على خاطر يفهموك اكثر هذيك حاجه مزيانه على الاخر معناتها ما همش معناتها ما تلقاهمش هيك اللي يعطلوك ولا تلقى ديما المراه اللي تعاونك وهذيك حاجه مهمه على الاخر كل ما تلقاها كل ما تزيد تفرح وكل ما تولي عندك انت اكثر تصور كانت بوستر كبير في كاريرك معناتها ونقصتنا الحكايه دي في تونس malheureusement donc ce que j'essaie de faire توا اني داخله مع كيف Nations Unies عندهم بروجرام اسمه Space for Women donc يختاروا mentors من العالم الكل j'ai été honorée d'être mentor عميوت معناتها باش نكمل à partir de 2020 و c'était avec ces femmes là donc on m'a dit donc احنا علمناك توا لازمك انت ton rôle توا انك tu passes l'information tu encadres البنات ولا النساء اللي يحبوا يدخلوا بارفي دي بارتي مهمه برشا وكانت نتصور ريش عرفنا رانيا توا الكوتي بروفيسيونيل اكثر سوفت سكيلز اللي حكيت عليهم برشا الغرام الحلمه هذا كل مهم برشا خاطر ما فماش انسان يوصل من فراغ هذوما الحاجات اللي يخليوا الانسان يوصل وتفهم علاش وصل وتفهم علاش التضحيات اللي عملها باش وصل ما فماش انسان يبدا تولد يوصل للمرحله معينه ça n'existe pas دونك لي سوفت سكيلز مهمين برشا لي كاليتي مهمين برشا الحاجات هذوما كل نتصور كان عندهم دور كبير برشا في اللي وصلتوا توا رانيا يمكن بهذايا البارتي الاولى نسكروها معناتها البيرسونيل البروفيسيونيل نتاع رانيا هذايا كانت البارتي الاولى نتاع الابيزود نتاعنا اليوم البارتي الثانيه واللي حكينا فيها واللي قلنا باش تكون التوبيك نتاع اليوم نتاعنا هي المستقبل الفيزيون نتاعنا للمستقبل ومستقبل عيشه الانسان اللي حسب ما نحكيه توا باش تكون في الفضاء اول حاجه واول كيستيون يمكن نجموا نسالوها في الشابيتر هذايا خلينا ساعه نعرفوا اولا ايش معناتها انسان ينجم يعيش في الفضاء شنو هما لي زوتي معناتها كيك سي با فاسيل ما صورش سي فاسيل انا باش نوصلوا معناتها نعيشوا في الفضاء معناتها سيغمون لازم يبدا فما ادوات معينه باش نعيشوا برا اول حاجه لو سبيسيال الفكره نتاع الخدمه في سبيسيال سيتي كله السبب نتاعو واحد سي لا كيوريوزيتي هيومان دونك اون ايتي كيوريو باش نشوفوا شنو واتس بيوند ايرث شو البعد اللي نشوفوه شو موجود تحت النجوم شو موجود في البلانيت الاخرين on était curieux on voulait réellement savoir شنو الموجود وراء يعني الارض دونك هذه اول حاجه دونك c'était space exploration projects اللي هي تخلي on se demande voilà on commence à faire le premier pas باش نشوفوا est-ce que نجم نعيشوا في outer space ولا لا باهي déjà بداو les premiers projets من 1952 تقريبا le projet Apollo اللي landed on moon وكل شيء donc وبداو first man on outer space Russian first man in outer space بداو كيف في البيريود هذيك
Donc, l'idée, c'était aussi ça, c'est it's curiosity, it's mainly curiosity, mais c'était aussi un peu, disons, politique, un peu haka, شكون يوصل كيما له نقولوا نحن صحيح it's a سترانس race معناتها c'était une compétition finalement معناتها شكون باش يوصل للأول شكون اللي عنده لا كاباسيتي انه يوصل للقمره فهمت معناتها ولات كيما الريس اما معناتها حتى لتوا وصلنا حتى en 2021 on s'est rendu compte que le spatial فيه برشا ressources فيه برشا ressources in terms of materials فيه برشا ressources in terms of يعني نجم يحل لنا مشاكلنا على الارض خاطر quand tu maîtrises les ressources من الفوق من satellites من outer space c'est beaucoup plus facile que de le maîtriser من الارض معناتها نجم يحل لنا برشا مشاكل تبع السيكوريتي تبع déjà on utilise les téléphones les laptops وكل شيء donc شلون c'est la communication satellitaire c'est une application spatiale finalement beyond الحاجات هذه c'est que malheureusement فما des recherches qui disent que فما à un moment donné الأرض ما عادش تتحمل باش نعيشوا فيها donc c'est l'extinction c'est la fin de l'humanité donc قاعدين نخمموا est-ce qu'on peut réellement vivre ailleurs ou pas parce que فما بلاصة نجم نعيشوا فيها نهزوا رواحنا ونحاول pour les futures générations mais ça reste كيما نقولوا نحن un projet fantaisiste شوية مازلنا est-ce que نجم نعيشوا كيما Star Wars les films science-fiction donc est-ce que نجم ولا لا oui نجم علاش على خاطر on a commencé à avoir les technologies باش نجموا نعيشوا في بلاصة من غير الأرض donc الأرض شنو فيها معناتها الحاجة الأساسية باش نعيشوا بها c'est l'oxygène والماء bien sûr وهذه الحاجة البيزك donc l'oxygène والماء on essaie réellement de trouver d'avoir des machines pour transformer les other gases يعني CO2 ولا النيتروجين الكل in O2 هذه حاجة قاعدين نخدموا عليها c'est faisable والحاجة الثانية الماء bien sûr هذه أكبر problématique le fait اللي تلقاو une possibilité اللي فما شوية ماء في بلاصة معينة نمشيو هذيك واللي يمكن يبدأ موجود في مارس حسب ما قاعدين نسمع exactement توا الفكرة c'est d'avoir de trouver de ramener l'eau ailleurs c'est un peu واللي نتصور تحب لها معناتها باش تاخذ برشا وقت دونك هذا يمكن يهزني الكاستيون الثانية بيان سور نتفهم واجب التحفظ نتاعك في حاجات مي كان نحكيو شويه عن المستقبل وعن المشاريع اللي محضره للمستقبل كانت نجم تعطينا فكره الحاجات اللي قاعدين يحضروا فيهم الناس اللي بيان سور يخدموا على البروجيات هذوما اللي عندهم الامكانيات الدول الكبيره اللي قاعده تخدم على الحاجات هذوما اي سورتو كو نعرفوا انه مشاريع من الحجم هذا مش تخدمها دوله ولا منظمه فقط ولا بارتي معين هو حاجه معناتها جلوبال معناتها نتصور الناس كل قاعدين يخدموا كل واحد بياخذ بارتي معناتها كان نجموا نعرفوا على المشاريع اللي قاعده تحضر المستقبل. انت تو حكيت على حاجه مهمه برشا ماذا بيا نحكي عليها معليش مالوغوزمون في تونس ما عندناش حتى في اون افريك اون با لا كولتور دو سباسيال ما نعرفوش قاعد يصير فما يافي plusieurs areas plusieurs périodes في مجال الفضاء من depuis 1950 حتى لتوا الكل c'était le 1.0 et 2.0 c'était un domaine compétitif في كان des agences spatiales بزوز ولا 3 agences spatiales il y a الروس والامريكان والشينواز اللي هما كانوا ملوهم متصدرين même pas chinoise معناتها الامريكان والروس donc هذه c'était un domaine compétitif في 2-3 projets بالحساب بعد تعديوا بشويه ل 3.0 اللي دخلوا فيها ال other space agencies other private sectors اما قعد كمان un peu compétitif وحتى البلايص اللي يصير فيها اللانسمون des satellites ou autres, c'était 2-3 endroits pour trouver un endroit idéal. كيف la vie في outer space c'était un peu compliqué, c'était وقتها كانت la création de l'ISS International Space Station, mais c'était très limité les projets كانوا كيف معناتها lancés par quelques agences ما كانش فما عباد تخدم مع بعضها. توا مشينا لاريا جديده اللي هي 4.0 الاريا 4.0 هي شنو فيها يحاولوا يزيدوا دانكلو الناس الكل يعني نون سولمون البلدان اللي عندها امكانيات كيما ستيتس كيما روسيا كيما تشاينا يوروب اما زاد لي زوتر بيي كيما حتى تونس كيما الافريك لي بي افريكان البلدان العربيه كيف دونك سي سا دانكلور تو الموند في الشان نتاع سبيسيال على خاطر on ne parle pas que d'aller à la Lune, on parle d'un domaine qui touche la vie quotidienne. Donc, on essaie d'avoir plus de clients,
plus de producers, donc c'est de rendre le marché spatial أكبر. هذيك علاش حاولوا انهم يدخلوا اكثر بلدان. Donc هذه الفكره، le fait d'inclure الناس الكل ça a créé plusieurs projets. Donc the next steps نجاوبك على سؤالك. les projets قاعدين نخدموا فيهم. باش نحكي لك حاجات bien sûr published already في الانترنت. Donc vous pouvez faire des recherches وتلقاهم. Il y a plusieurs projets. Donc déjà فما des projets بداو عندهم مده باش يمشيو يكتشفوا les autres planètes. فما Juno lancé par la NASA je crois en 2004-2005 تقريبا معناتها déjà كان l'émission نتاعو. Le projet نتاعي JUICE Jupiter Icy Moon Satellite, c'était mon premier projet ياسر نحبو. Donc ça sera lancé, voilà, ça sera lancé en 2022. Donc la task نتاعي كمل. Donc غادي نعملوا في vérification preventive. Il y a d'autres projets, d'autres planètes qui m'a Vénus, qui m'a Mars, qui m'a les projets, les probes يتحطوا على la Lune. هذه كله pour savoir les compositions, ce que qui fait les conditions موجودين, etc. Donc, mais les projets majeurs, les بيشيلوا توا, c'est les projets اللي بيمشيوا sur la Lune et sur Mars. Le projet نخدم فيه توا, c'est un projet Lunar Gateway, c'est كيما ال ISS, كيما une station spatiale, mais في عوض ما باش تكون دايرة بالأرض, باش تكون دايرة بالقمرة. Donc, ça va faciliter notre mouvement للقمرة. Et donc, ça va rendre la communication riche. Ça va rendre les projets أسرع, ça va rendre le transfert نتاع les ressources riches. Ou bien sûr ça va باش تكون كيما ستاسيون باش تخلينا نشوفوا le système solaire الكامل الباقي قاعد فيه Mars et les autres planètes. Donc هذه Lunar Gateway. Lunar Gateway c'est fait par la NASA, l'ESA, l'Agence spatiale européenne, par d'autres agences spatiales, par des private companies, les برشا اللي تخدم في les domaines هذوما. Voilà, donc les parties que je vais c'est la masse mémoire, l'ordinateur de bord اللي باش يتحط في l'habitat موجود في Lunar Gateway. Bien sûr, من بعد il y aura d'autres projets في les habitats باش يتحطوا sur la Lune. Et comme elle a un spacecraft architect ou habitats architect, je ferai partie de l'équipe qui va faire l'architecture de ces habitats. Et donc, c'était ça l'idée, d'avoir des gens qui peuvent faire les premiers pas sur la Lune, d'essayer d'avoir une vie sur la Lune. Donc, c'était ça l'astronaut training. ممتاز برشا. يمكن هذا سؤال تو اللي باش نسكر بيه الشابيتر هذا. حكينا على لي فيزيون, حكينا على لي بروجي, تو وقتاش باش نشوفوك انت في الاسباس؟ ان شاء الله très bientôt. نعرفش franchement. ما نعرفش franchement, mais bon, il faut dire que مازال il y a d'autres trainings باش يصيروا. If I fail, bien sûr, مانيش باش نتعدى, bien entendu, ça sera pas facile. D'accord. Pour le moment, je continue à faire des trainings daily, je continue à faire mes tests. C'est encore loin, mais ce qui est sûr, c'est que je vais y aller un jour. Inch'Allah. Je suis dans la liste déjà. Donc, je vais y aller. باش يكون فخر لنا احنا الكل. انا بيرسونيلمون باش تلقاني اول وحده نتفرج توا نسألك كيستيون حبيت نسأله لك اليوم. اسكو باش نشوفوك نهار آخر في تونس, ولا اسكو تخمم تستثمر الخبرة متاعك في تونس؟ وإحنا نعرفوا اللي تونس مازالت بعيدة على الدومين هذايا. اسكو عندك أفكار متاع حاجات ينجموا ينجحوا في تونس في الوقت اللي تحكيوا على الاسباس؟ وشنو ما الأفكار متاعك في الحاجة هذه؟ Très bonne question. Anna, je bosse avec l'agence spatiale, entre autres les projets de l'agence spatiale européenne, mais aussi عندي لien كبير بالبلدان الإفريقية وبتونس. حاجة qui me tient à cœur, où j'ai l'impression que si on passe pas l'information, on passe pas l'expérience بلادنا, donc ça ne sert à rien, à mon avis. Donc c'est حاجة تخلي بلاد تتبني ولا تخلي معناتها tout un domaine يتبني في بلاصة يعني فيها déjà la technologie فيها elle n'est pas assez développée. It will be an achievement إذا كان وصلوا نعملوه. Oui, عندي des projets باش نخدم عليهم. déjà بديت في الأفريق كاملة. في تونس bien sûr. في تونس لازمنا نركزوا ياسر على l'éducation spatiale, خاطر ماهمش قاعدين يقريوا في space engineering. ما عندها فكرة. Donc الفكرة متاعي c'est d'avoir des plateformes. déjà بديت نخدم فيها مع اليوان
des plateformes اللي باش C'est bien. يقريو فيها des courses open data يعني open source data يعني valable accessible للناس الكل. C'est bien. والفكرة c'était معناتها j'avais des collègues africains ils n'ont pas les moyens باش يقراو. C'était des gens qui étaient très très motivés ou très très intelligents mais ils n'avaient pas les moyens باش يوصلوا. Donc c'était ça l'idée جات من غادي. Donc on doit donner les opportunités للناس الكل. Ou voilà, on doit essayer réellement d'inclure plus de personnes, ou surtout, c'est notre famille, donc faut essayer de construire ça finalement. Mais je me fais quelqu'un qui روحك ou tes rêves et tes objectifs aussi. Comme on penser à fait ça, objectif parce que, commun. bien entendu. Ouais, هذيك هي exactement. finalement. كما قلت انت ديجا سي توت اون كولتور معناتها لازم تكون موجوده عند العباد الكل معناتها السبيس كلتشر تحسها ناقصه برشا في برشا بلايص دونك يلزم العباد الكل تكون عندهم ميم سي ما همش العباد الكل انتريسي ما لازم يكون فما مينيمم اوف نوليدج عند العباد.